بعدها نحطوا الهريسه، بعدها نحطوا البصل، شوية معدنوس، الطن، زيت تن، باهي. حطينا بزيت تن، عملنا بلايص العظيمة، عظيمة عين جمل حطوها، حط شوية فرماج، بعد الفرماج شوية كبار نرميوها في الطاجين. عمل البريكة بعد ما طابت، حطينا السلطة، سلطة، حطينا التسطيره، تسطيرة والفريك، والفريك والزيتون والهريس. توا هذه كاملة finie، توا مع خبز مو الخبز، وريني الخبز. البريكة تخرج هكاك ديما كيك. البريكة في القيروان تخرج كيما هكا، عكس البريكة اللي في المدن الأخرين. هذه بريكة نسميها بريكة طحن تونسي.